تنجم تربع في الشارع وعندك الحق باش تقعد هوني وحتى حد ما يخزر لك على جنب خاطرك ماكش وحدك. جو. دي قطع في كتابك في avenue هكا ولا؟ Scandale, le rouge et le noir. Bon, شفت l'événement sur Facebook, ça m'a intéressé, je suis doué déjà par la lecture. Et puis on trouve qu'on est trop loin de la lecture, donc il fallait se remettre. Voilà, je suis venu prendre l'initiative avec mes amis, partager un beau moment, un très beau moment déjà. Et déjà, je suis très content de voir ce nombre de gens qui viennent pour lire et qui sont dans le temps. Je ne croyais pas qu'il y avait des jeunes qui sont doués par la lecture. J'espère que c'est pour vrai et pour devant et ce n'est pas pour prendre des photos. يعطيك الصحة، ميرسي. في l'avenue بقيت بس حتى بس كان l'avenue تقرا فيها. سمعني، فما événement اليوم. Donc تلمينا هون، احنا باش l'avenue مع بعض. والحكاية تعجبك؟ حكاية باهية عجبتكم ولا؟ هاي bien sûr. ماذا بينا كان تعاودوا تظاهرات سياسية كما هكاك خير من كل مرة هم قعدوا يتشكاو déjà. مرة مظاهرات l'avenue مرة l'avenue فزتوا l'avenue، هربوا عليه السياح. مش خير من الغاز هذا. شنو الغاز؟ ورينا ترى الغاز نتاعك. فهمتني بودلير. ميرسي. نقرا. كتاب شنو؟ Est-ce que tu Crépuscule des idoles، فريدريك نيتشه. شنو تخمم في الحكاية؟ عجبتك هذه ولا؟ L'événement عجبك ولا؟ اي هي، نشكركم على المبادرة وحسن المتابعة والى اللقاء. تهزك هذه. هي واش قبل ما نزيدش لك. شارع كيما يقول لي كله animation، كتاب، برشا حاجات اخرين. تولي ثقافة حاجه. صح. عايش. الايام. انا. وانت؟ انا. وش هو الفكرة دي عجبتكم ولا؟ الفكرة دي عجبتكم ولا؟ Bien sûr، sinon انا مانيش هنا. ولا عملت تو ما عملتش قبل ولا؟ هذا question معناها. خاطر فما واحد صاحبي نبار قال لك شنو ما عملتش قبل 14. برشا حاجات عملت قبل 14. وتو قبل ما تعملش قبل 14، non، فما برشا حاجات ما كانتش تتعمل قبل 14، معناتها مش كان هذه برك. C'est معناتها c'est l'occasion ou jamais، وقت اللي واحد disons توا نعيشوا en quelque sorte داخلين في جو نتاع حرية، donc on n'est pas certain معناتها كيف باش يوفى، اما معناتها c'est l'occasion ou jamais pour faire هكا des initiatives pareilles اللي تشجع العباد معناتها باش ترجع سواء للكتب، باش ترجع تقرا كتب. تتصور الحكاية دي باش تخلي العباد تقرا كتب زعما؟ انا personnellement شجعتني باش نقرا. هكا. خاطر صار لي برشا هكا relation بيني وبين الكتاب بعيدة ياسر، خاطر تونسي عايش برشا في virtuel، معناها عايشين برشا في عالم فيسبوك وانترنت. ما فيها باس كان واحد يرجع يقرا شوي شوي، علاش لا؟ تو كتاب كيما هكا بتتدقق فيه، يمكن يعجبني، يمكن نكملوا بعد نقفت زيد نلوج الامور الاخرين نتاع نفس نكتب لك الكتاب هذا ونكمل نقرا. عجبتك l'idée نتاع اللمة ذي وقاعد تقرا بالحق ولا قاعد juste؟ نقرا و juste، والكتاب هذا لقيت فيه اللي حاسين فيه. وانت تقرا في العادة، تقرا ديما ولا ديما مرة تقرا فيه؟ نقرا مش برشا برشا، ما نقرا يعني. Est-ce que تحس الحكاية ذي ça va باش تخليك تقرا برشا ولا juste occasion برا باش تحضروا برا؟ بالعكس، الساعة حسيت روحي مرتاح اكثر وحبيت اكثر في القراية. و ça va تحس اللي التونسي قاعد يقرا ولا قاعد يطالع ولا؟ كيف مش ما نكذبش عليك، مش برشا. الكتاب حسب رايك الكتاب رخيص ولا غالي في تونس؟ اسمين، فما رخيص فما غالي، مش مشكلة في السوق، عندك تحب تقرا السوم بعد. معناتها لازم تاخذ كتاب ب 20 تلقى occasion تلقاها في دينار، معناها الكتاب في حد ذاته الفلوس مش مشكلة. اي مش مشكلة، انت تقرا تنجم تقرا، المهم انت تحب تقرا وكا، المهم ما تلاوش في حاجات اخرى ولا بعدوا على الحكايات الفارغة، الحاجة اللي تنفعنا. Merci beaucoup، الصحة. كتاب لحبيب بورقيبة. حبيب بورقيبة، المهم والأهم، باجي قايد السبسي، هو معناها كتاب اصدر. تكتب قبل الثورة بالفرنسي، لكن اصدر على الاقل عندنا هنا في تونس بعد الثورة باللغة الفرنسية، ثم ترجم هذا رواج معناها عنده تويكا الطبعة الثالثة ولا الرابعة في نسخته باللغة العربية. هو معناها كتاب مهم لانه ينسجم مع الايقاع الثوري اللي نعيشوا فيه. التونسي تو قاعد يكتشف في تاريخ بلاده اللي كان محجوب بشكل من الاشكال من طرف العديد من الاصوات، هذا فيما يخص علاقته بالواقع الثوري. ثم انه التونسي او انه من جهة اخرى الكتاب السياسي تو على رأس المقروءات بالنسبة للتونسي، اعتبارا إلى أنه الشأن السياسي أصبح في صدارة شؤون التونسي بعد ما كانت شؤون أخرى معناها اللي هي الرياضة وغيره، وكانت تبعدوا على القراءة. ربما وعسى أنه الشأن السياسي المرتبط بشكل من الأشكال بالإعلام وبالقراءة يرجعنا بشوي للقراءة والمطالعة والكتاب اللي يبقى مهم رغم التطور التكنولوجي. عن طريق فيسبوك هكا من غير ما فما وراها حتى حد وكذا، شباب هكا message يتعدى بالطريقة هذه يعطيهم الصحة. وبرمجتوها في وقتاش يعني؟ برمجوها ثم ثلاثة، برمجوها ça fait une semaine، جمعه كهو. جمعه كهو. جمعه كهو. والله حاجة باهيه برشا، على الاقل شوف عباد تقرا بالكتاب وترجع قيمة الكتاب وترجع قيمة القراية وتبدل ال mentalité تولي تونسية. تونسية عقلية باهيه. العقلية التونسية ايش معناها؟ انه وليت على الاقل تعطي قيمة للكتاب وتقرا وتطالع، وما عادش واحد يستغرب كي واحد قاعد يقرا كتاب ولا لازم نبعدوا على الصراع نتاع المجتمع المدني خاصة في التجار، على خاطر الاحتفال بعيد الشهداء نتاع يوم 9 ابريل. يوم 9 ابريل jour férié، معناها اغلب التجار ما يخدموش. كان اتفقوا على هذا. اما ثم ناس حبت تثور الوضع وتقلب الوضع، خلقت المشاكل ان التجار حتى التجار اللي جاوا ما تلقى حتى تاجر لا من l'international ولا من افريقيا ولا من القهاوي هذوما، هما جاوا من خارج الاسواق، ماهمش مش في شارع بورقيبة. اذا العملية مفتعله، الموضوع اللي وقع له 9 ابريل هي عملية مفتعله، وثم ناس حبت نتكلموا راه بعيد على اي منطق سياسي. بعيد على اي منطق سياسي، بعيد على كل شيء. انا نحكي بكل موضوعية، عملية مفتعله، وثم ناس استغلت الوضع، وثم ميليشيات جات، حتى ولو الناس تنكر وتكذب ثم ميليشيات جات ومعروفة، ميليشيات جات وهي اعتدت على الناس مع كانت بحمايه حتى من البوليس، هذه واضحة. وهي عندها موهبة تعزف كمانش. هذه لحد الان تو وصلت. في العادة تقرا برشا ولا؟ نقرا عربي. تقرا عربي. لو خديت القصة دي مع شكون تقرا فيها. voilà. العادة نقرا عربي، خاطر ال droit نقرا. OK، وانت باش قاعد تقرا؟ مازلت كي بديت، انا تو في حالته الكتاب. شو الكتاب هو؟ Secrets du désert. واش احكي لك؟ قال شكل الكتاب. مازلت كي بديت هاو nuage ولا شنو. انت في العادة تقرا ولا؟ عمري ما نقرا normalement. جيت ذمه في l'événement هذا؟ ذمه جبت كتاب وجيت قريت. وتحس حاجة باهيه l'événement؟ والله باهي، علاش لا؟ يشرف. حياة وسط البلاد، حياة بالقدام. ما يعجبكش يتغرم بالقرايه. وعلاش بالكش؟ من قرايه من قصص جحا ما قريت شيء. معناها مصارف انت غلط. شنو؟ مصارف انت غلط. غلط يا ماما، واحد يتلهي ما يلقاش وقت باش يقرا كتاب. وعلاش تلهي وقت كتاب؟ صعيب هذا الشيء. ديما يخرج وديما ما يقعدش في الدار جملة باش يقرا كتاب. تلقى وقت الجمعية، تلقاش وقت الكتاب. هذاك واحد ديما sport، ديما كل مرة قرايه هذاك. سامح هنا. جاي نقرا في كتاب مع اصدقاء. وشو الفايدة؟ الفايدة والحاجة عندها symbole، نحكي symbolique على الاخر، اللي رانا عبيد نقراو زاده، ولازم قيمة الثقافة رانا نعرفوها التوانسة، وماهوش هذه معناتها باش يوقف النشاط السياسي ويوقف المجتمع المدني انه ينشط سياسيا، ولكن رانا en parallèle زاده نتلهيو بالثقافة، نتلهيو بال domaines الاخرين، و message حتى للدولة و message للمجتمع الدولي كامل، ولازم ال presse تلهينا بها الحكاية هذيا باش يوصل message رانا زاده عبيد civilisés وعبيد نقراو. يخلينا معناها نوليو نقراو ما عادش نكشفو، نوليو نقراو خلينا نهتمو بالثقافة شوية، معناها يزينا من ال politique، يزينا من السياسة، يزينا من نختارو كال domaine هذا، معناها domaine الثقافة شوية نتلاو بيه. وكي جيت انت سمعت l'événement؟ Oui. سمعت l'événement؟ اش سمعت l'événement؟ اما une amie m'a invitée. اه c'est une amie، ما شفتش على الفيسبوك انت؟ Si شفت على الفيسبوك، هي اللي خلتني معناها m'a encouragée باش نجي. صح. L'événement هذا فاش جيت l'événement؟ والله sur Facebook لقيته، donc عملنا. Ça réussit حسب رايك؟ Selon العباد الحاضرة ça réussit. و est-ce que تدور باش تقرا اكثر ولا؟ والله رجعت للقرايه، خاطر à part قرايتي معناها l'universitaire، ما الكتاب هذا عندي 3 سنين نقول باش نقراه، هاني اليوم بديت فيه. ورينا كتاب. Les réseaux, comment ça marche. اه نعرفوا بزاف. OK، يعطيك الصحة. كنت مادموزيل؟ كيفاش؟ فيسبوك. وانت في العادة تقرا ولا؟ تقرا برشا كتب في العادة ولا؟ En plus نعرف ال mémoire نتاعي، donc يلزمني برشا نقرا. الأكثرية شنو تقرا؟ الأكثرية يا اما قرآن، سنة، حاجات هكا، والا psychologie du sport. ولا وخارج الكادر نتاع القراية شنو تقرا؟ فعندي des livres de chevet، نحب برشا Guy Descartes. يعطيك الصحة. هذا والله الحكاية بدات في فيسبوك هي، لكن اللي انا معناها quand même اول مرة بتصير الحكاية كي هذيا، معناها جيت مش متاكد، ما حبيت نعرف ناخذ فكرة. والله فرحان برشا اللي باش حبيت نوصلوا message، باش نوريو اللي احنا شعب واعي، شعب مثقف، باش نوريو العالم الكل اللي احنا قادرين نبنيو تونس. وانت قاعد تقرا ولا؟ اي نقرا. شو تقرا الاكثرية؟ معناها في les livres. اي. والله l'histoire américaine، l'histoire plus، نقرا في l'ambassade américaine تويك. وشنو المطالعات نتاعك؟ شنو طلع الاكثرية؟ شنو طلع؟ Des romans، des histoires. شنو اكثر كتاب يعجبك؟ اكثر كتاب اثر فيك؟ اكثر كتاب الحق عجبني تاع The Kid Who Ran for President. It's an American book to Harry Goodman, I think so. Okay. Great. و Martin Luther King. L'histoire de Martin Luther King. Et leader. Oui. يعطيك الصحة، واصل. شوف، surtout لازم واحد يكون à la page ساعة شنو صاير في العالم الكل. En plus حتى مش à la page، معناها يلزم واحد يعرف شنو هو الحضارة تاعو، شنو هو التاريخ، وشنو اللي صاير في البلاد هذه الكل، جذورنا، اصلنا، الهوية اللي يحكيو عليها، شنو الناس متكونة. برشا حاجات تقرا، مش تقرا juste pour le plaisir، تقرا برشا حاجات. تصورت الكتاب هو الحل؟ شوف، toujours راهو الكتاب هو حل، حتى فما les moyens توا نتاع انك تلوج على المعلومة سهل، sur internet تدخل تنجم اي حاجة تلقاها معلومه. لكن شوف، القراية ساعه، الادب ساعة ما تنجمش تلقاه، خاطر حكاية émotionnelle اكثر منها، فهمتني، معلومات ولا. والمثقف مش هو اللي عنده اكثر كم نتاع معرفه، هو plutôt اللي الرؤيه، معناها كيفاش تقرا الانتاج نتاع البشر، كيفاش هكا بشوية منحى فني، معناها فهمت كيفاش، ولا هذيك littérature تنجمش مثلا. Bon، انا جبت على littérature كقرايه، اما القراية الكتاب ديما يبقى الكتاب وين انت، فهمتني، سوا يزي. صار. C'est un événement unique, je pense qu'il n'a jamais été fait. C'est montrer qu'on aime les livres en silence et qu'on est un peuple cultivé et lecteur. Voilà. وشو النصيحة نتاعك pour les jeunes، les moins jeunes، les plus jeunes؟ كما كنت بكري شريت شمعات ونعطي في المجموعات القاعدين، نعطي فيهم في شمعة ونقول لهم اياكم تبطلوا القراية. على ضوء الشمعة، كنت في الشمعة شو يعملوا؟ ما يسالش، يشريوا شمعة أخرى. ميرسي. اياكم. اللي صار اليوم. Une rencontre لنا على عشاق الكتاب والقرايه. قرايه. Donc حلوة برشا. من العشية هكا 5 بداو يتلموا العباد، كل واحد يجيب كتاب ويقرا هكا. انت تقرا في العادة ولا؟ نقرا ديما، bien sûr، انا je suis grande lectrice. C'est quoi ton genre préféré؟ Les auteurs préférés؟ Oh, il y en a beaucoup, beaucoup, beaucoup. احكي على التوانسة، على التوانسة. التوانسة شكون نقول؟ التوانسة، bon، مدب. عبد الوهاب مدب، donc نقرا شوية فتحي بالسلامة زاده، وعندنا بالحاج يحيى. هذوما التوانسة اللي كتبوا بالفرنسي essentiellement، خاطر انا المشكلة نتاعي نقرا بالفرنساويه، بالعربية ضعيفة فيها، ما نجمش. وقت اللي يترجموا بالفرنسي نجم نقرا. والشيء اللي حلو ياسر، لازم العملية هذه تتعاود كل جمعه ولا كل جمعتين، تبدا هكا في تونس، والناس اللي عندهم كتب في الدار يقراوهم ونجموا يجيبوهم ويعطوهم يمدوهم للناس، لخاطر واحد اللي يحل كتاب يفتح عينيه ويفتح وذنيه ويفتح مخه ويكون كان حد سليم، و pas y avoir de violence pour quelqu'un qui réfléchit, qui lit. Qui lit. La découverte. العالم كامل موجود في الكتب. donc واحد اللي حل كتاب يحل البيبان على العالم الكل، وما ينجم كان يزيد يكبر. تلميذة تكتب القصة القصيرة للأطفال، جات لشارع حبيب بورقيبة، جابت معاها تقريبا 25 نسخة تهدي فيهم للناس. أنا واحد من الناس هديت لي نسخة. شوفوا ال geste نتاعها، ما أحلاه وما بنو. قصة للأطفال هكا، قصة طاطس ما نعرف شنو، جايبة معاها 25 نسخة هديتهم للناس يمنة وشمالا. سنة أولى.